إنها النار يا عباد الله. النار منزل أهل الكفر كلهم، طباقها 7 مسودة الحفر. جهنم ولظى من بعدها حطمة، ثم السعير وكل الحور في سقر. وبعد ذلك جحيم وهاوية تروي بهم في كل حد مستعر. فيها غلاظ شداد من ملائكة، قلوبهم شدة أقسى من الحجر. لها مقامع للتعذيب مرصدة، كل كسر لديهم غير منجبر. سوداء موحشة شعثاء مظلمة، دهماء محرقة دواحة البشر. فيها العقارب والحيات قد جمعت، كأكأ جلودها البغال الكفر والحمر. لها إذا ما غلت تفكير يقلبهم، ما بين مرتفع منهم ومنحدر. إنها النار. عباد الله عباد الله، كثير من الجهال اعتمدوا على رحمة الله وعفوه وكرمه، ضيعوا أوامره ونواهيه، تناسوا أنه شديد العقاب وأنه لا يرد بأسه عن القوم المجرمين. أما سمعوا قول الله: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. النار يا عباد الله، النار يا عباد الله. ألا فليستحي العبد من ربه، ألا فليستحي العبد من ربه أن تكون نعم الله عليه نازلة في كل الحالات، ومعاصيه إلى ربه صاعدة في كل الأوقات. وليعلم الجميع أن الله يمهل ولا يهمل، وأنه إذا أخذ العصاة أخذهم أخذ عزيز مقتدر. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واعلموا رعاكم الله أن أعقل الناس محسن خائف، وأحمق الناس مسيء آمن. فلا يطمعن البطال في منازل الأبطال، فلا يطمعن البطال في منازل الأبطال. إنها النار. يا إخواني، انجوا بأنفسكم من النار، انجوا بأنفسكم من النار. ووالله إن لم تتداركنا رحمة العزيز الغفار لنكونن من الخاسرين. فاجعل همك وشغلك الشاغل الفرار والنجاة من النار. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.